فيها بعض المصالح، لكن انتماء وطني اكثر من الباقي. فهذه الرسالة هي يفترض مو وقتها القصيدة، لكن مكتوبة عند القديم، يفترض في وقتها تقرا، لكن حقيقة لضيق الوقت يعني ما اتسع المجال انه اقراها في وقتها. فهسه الاحظ اجى وقتها غناتكم رغم الموقع. فيقول: انا شاعر وطن معروف للناس. قلت لك فيها صعب. انا شاعر وطن معروف للناس، ويغار الجبل لو غار انت باحساس. من عباس شايل غيره واحساسه، وشكو بعباس انا شايله براسي. وانا انفاس العراق اللي ينزف من سنين، اذا طاب العراق يطيب انا انفاسي. اي ودوم وانا عباس جد مزعزع القاع، كفاك الطيب ايش عجب ما زعزعت القاع عباسي. يا حامل مشرعة ردون مردود، هنا رسالة. يا حامل مشرعة ردون مردود، بالموصل شريعة المجزرة ناسي. بس عكسك عليها كان موجود، بس عكسك عليها كان موجود، لا عنده حمية ومذهب وغاسي. يا ابو فاضل فزعتك راعي الجود، ترى الدول بغيابك دول الارجاسي. ولو خدامكم ما قصروا عود، ولو خدامكم ما قصروا عود، فزعت كربلاء واتباعها الكوفة. سمعوا صوت صاح من ارض الانبار، اجت كل الجنود محزمه. روح انت. من شافوها تبكي بنية الانبار، الف عباس قام وركب كفوفه. قالها شلون خويا وصفه تبكين، ما دام ابو فاضل بيدنا سيوفه. قالت لابن عم ادريكم اسباع، كفو منكم ولكن بيدنا نعوفه. قالت لابن عم ادريكم اسباع، كفو منكم ولكن بيدنا نعوفه. قالها شلون عفوا بالدار لا تهمين، نصير لكم قصور ونسكن بطوفه، بس كونك علينا ما تزعلين. يا بنت اهل الشرف غربية معروفة، نشيلك فوق تاج ورايه على الراس، ويظل باسمك شرفنا ترفف حروفه، ويظل باسمك شرفنا ترفف حروفه. وهذا الابوذيه حتى انا اقول نحن لحمه واحدة بالغربيه والجنوب، وان شاء الله احنا لحمه واحدة رغم الافواه العفنه. نعم انا من السنة راغي وشي عراقي، انا من السنة راغي وشي عراقي، وشي صاروا جذوري شي حروقي، احس بدمي يمشي شي عراق. طلعت دجله وفرات تدور بيه، وفاروق وحق اللي دحى خيبر، وفاروق وحق اللي غلع خيبر، وفاروق اللي فرق غيره ما عنده، وفارق الوطن ما يوم عوفنا، وفارق لحد ما امحى اهل الطائفية. اخوكم الشاعر الوطن ايمن الغربلي، تصفيق لا بلد.